ليش مهم إن إحنا نلاحظ أو نستوعب أعراض البيرن أوت والستريس؟ لأن إذا تركناها ممكن الأمور تتفاقم وتوصل مرحلة تأثر على الشخص حتى بمستوى مرضي. فالبيرن أوت يأثر على الإنسان أول شيء بشكل نفسي وبشكل جسدي. ليش؟ لأن الستريس الدائم يزيد نسبة الكورتيزول في الجسم وتعرض الإنسان لأعراض معينة في جسمه مثل اضطراب بالنوم، تغيير في الشهية، قلة بالطاقة، صعوبة بالتركيز. هذه كلها من أعراض الستريس المستمر اللي ممكن بعدين يؤدي للبيرن أوت. وبنفس الوقت المزاجية والتغيير في المزاج والعصبية الزايدة وعدم القدرة خلينا نقول لتحمل أي شيء، النرفزة السريعة. فالشخص دائما يحس إنه هو ما له خلق، أو إذا أحد كلمه أو إذا الأم بالبيت عيالها حنوا عليها يتعصب بسرعة. فلا تأثير حتى على المستوى الاجتماعي، العلاقات مع الربع ومع الأهل راح تتأثر إذا الإنسان كان في أعراض البيرن أوت بدون علاج. فيأثر على الشخص نفسه ويأثر على اللي حواليه. ممكن إذا ما أدركنا هذه الأمور توصل المرحلة المرضية مثل الاكتئاب والقلق، وهذا الشيء هني يحتاج تدخل من شخص مختص للعلاج. في ناس معرضين أكثر للبيرن أوت من غيرهم، وفي شخصيات معينة احنا نسميها تايب A personality، الشخصيات اللي تحب الأمور تكون بيرفكت. اوكي، الشخصية هذه من أهم يعني اللي يميزها إن هي دائما تبي السيطرة تحت إيدها، هي تكون مسيطرة على الأمور بدون تدخل الغير. فالشخص هذا دائما يحب يخلص أموره بنفسه بدون ما يطلب المساعدة أو يقول إن أنا ما أقدر. هذه النوع من الشخصية احنا ندري الدراسات تثبت انها معرضة للبيرن اوت اكثر والستريس لانها ما تطلب المساعدة. وبالعكس هذا الشيء انا اشوفه جدا سلبي للانسان. هو مو انجاز لما الشخص يقدر يسوي كل شيء بروحه، مو عيب كلش ان الانسان يطلب المساعدة عشان يقدر يخلص الشيء بدون ما يكون ضاغط على نفسه. فهم ننتبه ان في امور يمكن تكون بشخصيتنا احنا حاسينها يمكن شيء ايجابي مفيد، ولكن هو فعلا شيء جدا ممكن يكون سلبي ويطلع علينا بشكل عكسي. فهذه هي الأمور الأساسية اللي تخلينا ليش لازم ننتبه للبيرن أوت، لأن هذا شيء مو بسيط يوم ويومين وعدي، بالعكس هو شيء ممكن يتفاقم ويزيد مع الوقت ويوصل مثل ما ذكرنا لمرحلة مرضية.